السلام عليكم ومرحبا بكم عند أرفيا. اليوم راح نعرفكم شركة أرفيا وبالمنتجات نتاعنا وبالطرق الربح وطريقة العمل مع شركة أرفيا. شركة أرفيا هي شركة تونسية تأسست في 2013 بتونس، والآن عندنا مقر بالجزائر. منتجاتنا خاصة بالنساء والرجال والأطفال من زيت الأرغان والصبر، يعني منتجاتنا طبيعية 100%. كما لا كريم أبيزون اللي دارت حالة، الكوسميتيك ناتيريل كما لو سافون ميراكل وجل الويفيرا اللي يعالج جميع مشاكل البشرة كما حب الشباب يوتو، وتاني الماكياج اللي هو بتركيبة ألمانية، والمكملات الغذائية كما لو ماكس ماغا اللي يعالج مشاكل العقم، وبلا ما ننساو لي بارفان. الآن راح نشوفوا طرق الربح مع أرفيا. عندنا زوج طرق للربح. عندنا الربح المباشر اللي هو حيكون عن بيع المنتوج، وعندنا الربح الغير المباشر اللي هو حيكون بتكوين فريق وتكون عندك خلصة في CCP. في أول كوماند حتعديها عندك تخفيض 20% على المنتوج، ومن بعد راح يكون عندك 30% تخفيض دائم على جميع المنتوجات. طرق البيع راح يكون عن طريق الكتالوج اللي فيه صور المنتوجات والسعر ديالهم وطريقة الاستعمال اللي راح نعرضوها على المعارف تاعنا والناس اللي يقراوا معنا ولا اللي يخدموا معنا، او عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي. راح نفتحوا صفحة على الفيسبوك او على الانستغرام او كونت فيسبوك نخدموا به. بعد ما جينا لا كوموند من عند الزبون تاعنا راح نكومونديوها باغ سيت، وراح يكون عندنا تخفيض 30% على جميع المنتوجات. راح نوصلوا المنتوج للزبون وراح نديو الفايدة نتاعنا. يعني بعد ما نعديو الكوموند الاولى راح نعرفوا كيفاش نبيعوا كيفاش نتعاملوا مع الكليون. راح نبداو نكونوا الفريق الخاص بنا، ومن هنا راح يكون عندنا الخلصة نتاعنا. راح يكونوا عندنا بزاف دي بريم دو باريناج، بريم دانيماسيون اي بريم دو جينيراسيون. هادو لي بريم راح يكونوا يتغيروا من شخص لاخر حسب الجراد اللي راهو فيه، ومام الخلصه اللي في CCP انت وشطارتك، يعني حسب الخدمه ديالك. الثاني عندنا دي شاك ودي كادو دي فواياج على كل مستوى، على كل مستوى ديروه، يعني كل جراد راح ديروه. وبس نذكركم ايضا انه التسجيل في أرفيا مجاني، ما عليكم غير تبعتوا الصورة لبطاقة التعريف من الجهتين ريكتو فيرسو، بطاقة التعريف البيومترية، رقم الهاتف والجيميل، وراح تمتعوا بكامل هادو التخفيضات وبكامل هادو المزايا ولي شاك ولي كادو.